الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. بارك يا حاج. الحمد لله يا غالي. انت عامل ايه؟ الحمد لله يا غالي، الحمد لله. ايه؟ بالله على السلامة. يا عم جايب الباجور احمر، طب ما تتفائل بقى كده. يا عم انا اهلاوي ولازم اركب باجور احمر. انت اهلاوي وجاي واحد زملكاوي جاي لاني؟ ايه يعني جاي لواحد زملكاوي يعني؟ وجاي تدرس لي؟ امال انا جاي ادرس لمين يعني؟ وجاي لواحد، امال ما قلتش ليه اللي انت اهلاوي؟ انا ما اعرفش اصلا ان انت اهلاوي والله. انت لو شفت لون الباجور كنت عارف يا باشا ولا انا عايزك ولا عايز الباجور، يلا يا يا باشا عم وانا مش عايزك ولا عايز يا باشا بعد اذنك يا باشا عشان بدي بس برضه جيركن اهو برضه. يا باشا بعد اذنك يا باشا، انا ولا عايز زفت الطين ولا عايزك تعمل لي حاجه. يلا يا باشا جيركن برضه يلا قسما بالله ولا عايز منك حاجه ولا بقبض. يابا انت بترمي يلا يا عم مش عايزين نص ولا عايزين زفت. يلا يا عم اتكل على الله. يا عم يلا يا عم انا مش عايز واحد زملكاوي. يلا يا عم اتكل على الله. يلا يا عم مش عايز واحد اهلاوي. مش عايز مش عايزك يا عم. يلا سهلة ولا على الصبح، تلاقي بالليل على الصبح. يلا يا عم اتكل على الله. يلا يا عم مش هندرس النهارده. يلا يا عم انا عايز منك حاجه ولا من كفر الخير بتاعتك حاجه. يا عم اتكل على الله. زملكاوي انا اهلاوي. يا عم ما تجيش، ما بحبش الاهلاويه. انا ما بحبش اروح انت جاي تعمل لي ايه؟ انت اهلاوي جاي تعمل لي ايه؟ انا ايه؟ يلا يا عم اتكل على الله. يا اهلاوي جاي تعمل لي ايه يا عم؟ اتكل على الله. يا اي حاجه عليه امشي. يلا مش عايزك. مش عايزك ابعد من هنا. انا ابيض. انا مش عايزك كده طالما انت اهلاوي اتكل على الله. يلا يا عم امشي يا عم عشان الدنيا ما بهداش عنك اهو. يلا يا عم اتكل على الله. يلا يا عم الناس عرف. لا هو يهندس الاولى كمان. الدنيا جاي كمان. يلا يا عم يلا يا عم مش عايزين نضرب. يلا يا عم اتكل على الله وارجع. يلا يا عم يلا هات البتاع دي. يلا